صباح الخير، صباح النور متتبعات قناة عالمك سيدتي مع بشرى. مرحبا بكم فيديو جديد بنهار جديد ان شاء الله. اليوم غنوريكم الروتين ديال هذا النهار، فين دوزتو وكيفاش غندوز ان شاء الله. كيف كتشوفوا في الصباح بكري جيت للبحر تنديرو شويه لامارش. ها هو البحر خاوي، ما هو لتحت ولكن غير من لاكوت. ومشيت واحد الجهه ديال السخار تما فين كيتباع الحوت، غنشري معايا حوت ان شاء الله باش نرجع للدار ونوجد معكم شي طبق ديال الحوت باذن الله. كتشوفوا البحر خاوي، باقا الضبابه على الصباح، الضبابه نازله. هنا هاد هي البلاصه، واحد دايره بحال الشكل ديال الجزيره صغيره فيها الصخور. واحد الصخره تبارك الله مجموع فيها داك بوزروك بالكوكياج ديالو. يعني دابا نزومي لكم باش تشوفوا فين كاين. ها هو كيف كتشوفوا، شتي هذا كله بوزروك بالكوكياج باقي يعني لاصق في الصخره. شكيلو زوين، البحر في الصباح رائع. غادي ندوز فيه واحد السويعه ان شاء الله هنا ونديرو شويه لاماش ونتقدم معايا الحوت ونرجع للدار باش نوريكم التحضيرات ديالي. خليكم معايا وما تمشوا فين، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. وكنشكركم على التعليقات ديالكم وعلى التحفيزات. واللي باقا ما زارت القناه ديالي مرحبا بها تزورها ودير لايك واشتراك وفرجه ممتعه، ونتلاقاو ان شاء الله. السلام البنات، انا رجعت ان شاء الله للدار. دابا غنحضر معكم الحوته اللي تقديت. كيف كتشوفوا ها هما المقادير. ديجا انا شرملت الحوته، يعني قديتها خليتها واحد تقريبا واحد ساعه المكانه كترتاح، مشرمله بالعطريه ديال الحوت وسميتو الربيع مقطع والثومه والعطريه كامله. ودرت واحد الضامه ديال الحوت. صافي هذه هي الحوته اللي غادي نوجد ان شاء الله. عندي هنا بطاطا مسلوقه نصف سلقه، معليش طاحت لي واحد. انا خيزو حتى هو مسلوق نص سلقه. انا علاش سلقت هذا الشيء؟ باش نربح الوقت. مطيشه دواور، فلفله حمراء وفلفله خضراء حتى هما دواورات. اللي ما بغاش يسلق الخضر زعما يخليها تطيب هي الاولى. هنا كاين الزيتون والحامض مع الهريسه والحامض مصير والحامض خضر. صافي هادشي اللي غادي ندير الحوت بالخضر اليوم ان شاء الله. كناخذ البلا ديالي كيف كتشوفوا، تندهنوه بشويه ديال الزيت وكنبدا نستف فيه الخضر. نبدا بمطيشه هي الاولى، نستف غير واحد نص كميه والنص الاخر نخليه تنديرو من الفوق. هذا البلا راه ساهل يعني انا درته غير بالنسبه للمبتدئات وبالنسبه باش تشاركوا معايا الغدايه ديال اليوم. مرة اي مرة كتعرف تبارك الله المغربيات راه معروفه بالطياب ديالهم، البنه المذاق.
صافي. هنا كنزيد خيزو، قطع دواور، هاد البلا ساهل وسريع يعني دغيا تيتوجد. نزيد الخضره كامله، ومن بعد غادي نزيد بطاطا حتى هي. دابا غنستف البطاطا حتى هي راه مسلوقه من السلقه، هادي طاحت خصني نحيد. دابا كنستفها كامله. صافي. وغادي نجيب الحوته ديالي دابا نحطها فوق الخضره، وغادي نستف دابا مطيشه وفلفله نزوق البلا. هذه حامضه يعني كتحبوها الحار، وكنزيد الزيتون من بعد. دابا كنزيد ديك لاصوص ديالو اللي بقات على جانب، صوص ديال الحوته. نزيد واحد شويه تقبيصه ديال الملحه، شويه ديال الكمون، وكنزيد واحد الحيطه ديال الزيت البلديه. صافي زيد رجعت. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالنا. تنقدموا بصحه وراحه، نطيبوا ونعاود نرجع عندكم باذن الله فيديو جديد. هذا هو البلان النهائي ديالنا. شوفوا البنات كيجي مدغمر وزوين وما كياخذش الوقت بزاف في الفرن، وبالصحه والراحه وشهيه طيبه. نتمنىكم تكونوا تقاسمتوا معايا اليوم غدايا. واللي الا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك والاشتراك والتعليقات ديالكم، وبالصحه والراحه والى فيديو لاحق ان شاء الله.